Dans ce chapitre, nous avons vu les points suivants. La combustion est une réaction entre un comburant et un carburant permettant de récupérer de l'énergie. Dans un moteur, le comburant utilisé est l'air ambiant. L'air contient de l'azote, de l'oxygène et des gaz rares. C'est un mélange d'hydrocarbures. Les hydrocarbures sont composés d'hydrogène et de carbone. L'indice d'octane détermine la facilité plus ou moins grande du carburant à s'auto-enflammer. دابا ندوزو المحرك ليسونس الملخص ديالو. اذا عندنا هنايا لا كومبيسيون هي الاحتراق او الاكسبلوزيون، عباره عن تفاعل كيميائي رياكسيون شيميك ما بين الكومبيرون والكاربيرون، كما في المازوت كما في ليسونس، ما بين الكومبيرون اللي هو الهواء والكاربيرون هنا الوقود هو ليسونس. لاش؟ باش نحصلوا على طاقه العافيه. في المحرك ديال ليسونس الكومبيرون اللي كاين بحال المازوت هو الهواء اللي كيتكون من الازوت والاكسجين وغازات نادره طرقنا اليوم. غنشوفوا دابا ليسونس. هنايا بالنسبه لليسونس الماده الاولى هي الهيدروجين والكربون، حتى هي بحال المازوت ضروري متوفر في المازوت في الطاقه ديال ليسونس مازوت الهيدروجين والكربون. مي الطاقه الاساسيه او الروح ديال الموتور ايسونس هنا هو لوكتان، ولا تذكرتوا في المازوت هو السيتان. اذا هذا لوكتان كيحدد لنا السهوله الصغيره والكبيره باش يلا ليسونس يحرق راسو براسو. معروف على ان ليسونس ماشي مزيت خفيف، اذا قابل للاحتراق، عا بالضغط ممكن يحترق لنا. هذا المكون الاول. La pulvérisation par l'injecteur permet de faire passer l'essence à l'état gazeux. L'homogénéité du mélange influence la rapidité et la qualité de combustion. Le dosage idéal correspond à un mélange de 1 g de carburant pour 14,8 g d'air. La richesse est le rapport entre le dosage réel et le dosage idéal. Le lambda est l'inverse de la richesse. لا بيلفيريزاسيون هذا المصطلح كيعني لنا هو الرشان ديال لانجيكتور للوقود بضغط عالي، يعني كيجزأ كيبيلفيريزنا كيرش بواحد الزخات رقيقه كتسمى لي فين غوتليت، واحد رقاق بحال الريحه، بحال درتي الريحه يعني فيسا كيتبخر، ملي كترش الريحه فيسا كيتبخر دوك المقيطات ما كيبانون. اذا هذه هي لا بيلفيريزاسيون، نفس الدور كيديروا لانجيكتور بضغط عالي كيتحلوا دوك التقيبات الرقاق كيخرج منهم ليسونس باش يلا او المازوت باش يلا يتبيلفيريزا. اذا هاد لا بيلفيريزاسيون ديال لانجيكتور ديال الحاقن كتسمح لنا اننا نحولوا الوقود، كنهضروا على الليسونس كما على المازوت، من حاله سائله لحاله غازيه. كان ليكيد في الريزيرفوار دابا يولي غازي، يعني باش نسهلوا العمليه ديال الاحتراق ديالو. العامل الثاني لوموجينيتي. اشنا هو لوموجينيتي؟ هو التناغم والاختلاط، الخليط المتجانس ديال التجانس ديال الخليط كيأثر لينا على السرعه وعلى الجوده ديال الاحتراق. قد ما تخلط لنا الهواء وليسونس كما شفنا في ليستراسيون قد ما كيعطينا واحد لافلام مزيانه واحتراق مزيان. اذا لو دوزاج ايديال يعني الخليط المثالي كي هو اللي 1 غرام كتخلط مع 14.8، هذا في الغالونتي في لارانتي، ولكن شنا 1.1 على 18 وشنا 1 على 4.5، يعني في موين شارج وباس شارج وعلى الفورت اكسيلراسيون والمود سبور. اذا هنا لا ريشيس لو رابور اونتر لو دوزاج ريال. اذا الثراء هو العلاقه ما بين الخليط اللي كيكون حقيقي ياك والخليط اللي خاصو يكون مثالي، وشنا اللي هو 1 على 14.8 وتتوصل حتى ل 1.18 و 1.4.5. اذا وشنا لومدا هي ديك ايكغيك اللي مقلوبه اللي كتعني لنا الهواء، نسبه الهواء في الخليط كتسمى لومدا. داكشي عندنا واحد الكابتور في لي كيتسمى سون لومدا، يعني كابتور ديال الهواء اللي كيشم لنا الهواء غنشوفوه في الدياغنوستيك. اذا لومدا كتخدم العكس ديال لا ريشيس. لا ريشيس عندها الرمز ار ولومدا عندها ايكغيك. اذا كانت لا ريشيس طالعه يعني ليسونس كثير فالهواء غيكون قليل، ولا كان الهواء كثير ليسونس غيكون قليل. فالاسباب اللي غتخلي هذه العمليه تكون كبيره وكذا جوج حوايج، يا الفلتر كيكون مكولماطي وبالتالي الهواء كيكون قليل، او عندنا الدوريته ديال الهواء مفرقعه الهواء كيدخل اكثر من المعتاد في موتور ايسونس الحاله الاولى. او ثانيا لانجيكسيون كتكون قليله لان لانجيكتور قلنا كيكون مخنوق، الكليبيس ديالو كيكونوا مخنوقين، او الدوريته داخل لنا الهواء بزاف كتغلب لينا على الليسون. هادو هما. اذا كيسالي هنايا الجزء الاول في هذا الفيديو ديال لاكتو
غنكملوا الفيديو ديالنا ان شاء الله لو سيكل ديزل كيفاش كيديماري الموتور، ومن بعد منا غنشوفوا لي زورغان والفونكسيونمون ديال الموتور. بالنسبه للناس الجداد اللي ما عارفينش، غنبداو باللو سيكل ديزل، غنشوفوا الفونكسيون ديال الموتور. مساله عاديه، يعني ملي غتشوفوا غتشوف شي حوايج في الصوره او في الفيديو، واحد الاجزاء واحد العناصر كاين اللي يعرفهم بحال الطلبه يعرفوهم. بالنسبه للناس اللي يلاه يدخلوا ما عارفينهمش، مساله عاديه، ما يتقلقوش، ما يديروش بالهم، ما يتبرزطوش. راه ان شاء الله غنوريو على الفيديو الاول كيفاش كيخدم الموتور، وغنرجعوا بالديتاي على اننا كل بياسه غنبينوها حقيقه من غير الصوره، غنبينوها التصويره ديالها الحقيقيه باش تعرف عليها البلاصه ديالها، الضوء ديالها، فين راكبه، لاش كتصلح الخدمه ولا غير ديالها. اذا غنجيو الملخص ديال الفقره الاولى اللي هي الفونكسيونمون دي موتور. اذا بغينا لا بالنسبه للطلبه والطالبات اللي كيقراو عندي او اللي ما كيقراوش عندي، او الناس الميكانيسيانات اللي كيشوفوا هاد الفيديوهات ديالي، او الناس الاخرين اللي مهتمين مالين السيارات اللي كيملكوا السيارات ذكور او اناث كبار وصغار، الطريقه اللي نبغيكم تتبعوا هي اللي غندير. اذا ملي كنساليو من شي فيديو غنعطيو الملخص ديالو، تاخذوا ورقه وستيلو بحال هنايا وغتكتبوا معايا في البلوك نوت ديالكم او في البيسي. غديروا فونكسيونمون دي موتور، العمل او الاشتغال ديال المحرك، ياك ملخص. شنا الميلونج فونكسيونمون كيفاش كيتم من خلال واحد الخليط لوموجينيتي ديالو. شنا الموتور ديال ليسونس ديال. اذا غنديروا فونكسيونمون موتور، داكور. النقطه الثانيه غنديروا ميلونج الخليط، وغنديروا المكون الاول الاساسي اللي في ليسونس ديزل هو مصطلح لير امبيون كيتسمى الكومبيرون. اذا غنكتبوا الكومبيرون وقدامها ايكال كتساوي لنا لير امبيون. وماشي عيب اننا نكتبوا قدام بالعربيه نديروا الهواء المحيط. ليسونسيال حنايا كما كان المستوى ديالك، ياك انك ملي تسمع شي كلمه تعود تعرفها. هذا الهدف ديالي، انك ملي تسمع شي كلمه في الانترنت او من عند شي واحد كيتكلم فرنسيه تعرفها انت بالدارجه بالعربيه، لا في الكراج، لا في شركه، لا في لا ميزون، لا في طوموبيلتك، لا مع الكراجيست المعلم، مع الميكانيسيات. ليسونسيال هما. اذا كنبداو الكومبيرون ليغومبيون هو الهواء المحيط اللي كنستنشقو. المكون الثاني غنشوفوا قلنا كيتكون من الازوت قلنا هو N2 اللي هو النيتروجين، الاكسجين O2، والجي ار اللي غاز غار هما الاكسجين. ها النقطه الاولى كتبوا تحت من الكومبيرو ايرومبيون الهواء المحيط هي الازوت، وديروا حداها هو النيتروجين ديروا 79%، شرطه واحد لو تيغي. عاد ديروا ثاني O2 الرمز ديال الاكسجين 20%، شرطه تيغي. وديروا جي ار يعني لي غاز غار غازات نادره 1%. هذا هو الهواء في اي محرك. النقطه الثانيه غنبداو على الكاربيرون، غتكتبوا تحت منها الكاربيرون يعني الوقود الطاقه. عندنا جوج، عندنا ليسونس وعندنا الغازوال. غنبداو باش بالغازوال مازوت. غنديروا الغازوال يعني المازوت، كتبوها مازوت، ياك. مناش المكونات ديالو اش سي الهيدروكاربون، الهيدروجين زائد الكربون، المكون الاول. المكون الثاني غديروا واحد لو تيري، غديروا السيطان. عقلوا لي على هاد التسميه، السيطان سي او اكسون غراف تي ا ان او، السيطان لو سيطان، داكور، هي الروح ديال المازوت السيطان. من بعد غنديروا لو سوفر هو الكبريت، المكون الثالث في المازوت. من بعد غنديروا لي ديستير هي المضافات اللي كدار ليسونس، لي زاديتيف، عباره عن زيوت حيوانيه ونباتيه اللي قلنا الصوجا والكوجا والتورنوسول. الو درتوها لي ديستير. باش عدا الميثانول ام او اكسون تيغي تي اش ا ان او ال. الميثانول هي الزيت ديال المازوت، ماشي ديال الفران او ديال الموتور او ديال لا، ديال اللي كتخلط مع في الرافيناج مع المازوت، داكور. تبتوها. مصطلح اخر هو قلنا لا بيلفيريزاسيون. كتبوها بيلفيريزاسيون هي الرش او ديال الوقود بزخات ضعيفه، يعني المازوت كيطرش بواحد فين غوتلي، بيلفيريزاسيون، ياك. وشنا مصطلح اخر هو لوموجينيتي، او مو جي
هوموجينيتي ياك. هوموجينيتي ديال اش؟ ديال الميلونج، يعني واش الخليط منسجم هوموجين او لا. باش نكملو هنايا داكوغ. قلنا لوموجينيتي هي واش خليط متجانس ومنسجم داخل بعضياتو مزيان. الدوزاج، عندنا الدوزاج ديال الخليط ديال واحد الكميه، كندوزي واحد الكميه مثاليه، دوزاج ايديال. شنا تاني الغيشاس، لا غيشاس هي الثراء، ليسونس غالب على الهواء. وشنا لومبدا هي الهواء، إيكغيك مقلوبه، داكوغ. سالينا من المازوت. نديرو تحت منا نوطيو في لاجوندا ديالنا بلوك نوت. غنمشيو ليسونس، محرك ليسونس، غنكتبو المكونات ديالو. غنديرو اش سي يعني توجور الهيدروجين مع الكربون، زائد الروح ديال اوكتان، ليسونس اوكتان. اذا نكتبو اوكتان اللي هي او سي تي ا ان او، لوكتان، داكوغ. الماده اللي كاينه ثاني في ليسونس هي البلومب، الرصاص، بلومب، بي ال او ام بي. الو البلومب حتى هويا، واللي تعوض بالبوتاسيوم، تحيد حيت كيدير التلوث. ولا دابا ليسونس سون بلومب يعني عاودوا واحد الماده اللي كتسمى البوتاسيوم، بوتاسيوم، داكوغ. وشنا مصطلح ديال لي زاديتيف، اديتيف هي المضافات، وشنا غافيناج هي التكرير ديال البترول. كنظن ان هادو هما المصطلحات اللي شناهم هنا في هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله على انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، على ان الشرح ديالي يكون كيف ما انا في التسميه ديال القناه ديالي مختصره، مفيد تكون مختصره او مفيده. الاساسي في الاول غنكون شويه نطول عليكم، يعني ما نكونش الصراحه مختصر. علاش؟ بين ما شديتوا هاد السميات هذه ومن بعد ان شاء الله يكون اختصار. ليسونسي انه تكون افاده. اذا قناه مختصر مفيد في تعلم الميكا دياغنوستيك، يعني الميكانيكو دياغنوستيك، وان شاء الله غنزيدوا على حتى البرمجه الذكيه ديال الانظمه الذكيه ديال السيارات. نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، واللي يحس بان هذا الفيديو استفد منه هو شخصيا، وكيعرف شي واحد كيقرا في السونطار او شي ميكانيسيان او شي تريسيان او شي وليد او بنيته ما كيقراوش وبغاو هذا التخصص، او شي واحد كيملك السياره وبغى يفهم على الميكانيك ديال السياره ولا الالكترونيك ديال السياره، ولقى هذه المعلومات اللي كاينه في هذا الفيديو بانت لي بانها صالحه ليه، انه يفيد واحد اخر. زكاه العلم ان يعلم، كما وصلت المعلومه مشروحه حتى هو يوصلها. انكم ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو بيناتكم، وان شاء الله وتابوناو. علاش؟ باش يوصلكم ديما الجديد ديال الفيديوهات ديالي، يعني يوميا ان شاء الله كاين فيديو حتى 2 حتى 3 فيديوهات يوميا في هذا المسار ديال السلسله التكوينيه المختصر المفيد في تعلم الميكانيك دياغنوستيك. خليتكم على بركه الله، وموعدنا الفيديو الثاني ان شاء الله. تحياتي، كان معكم خالد عدناني.